كاب اف ام، الكلمة ليك. ريكاب. رجعنا لكم بعد الاخبار في ريكاب. مازلنا في المواصله لتغطيه الاحداث في الذهيبه، وكذلك نحكي عن نشاط الحكومه. هذا الكل في الفاسافاس. فاس. سعيد جدا في الفاسافاس باستقبال المناضل والسياسي حما الهمامي. مرحبا. اهلا وسهلا. شنو احوالك سي حما؟ لاباس. مرحبا بك. مرحبا بالجبهة الشعبية. اهلا بك فاطمه. اهلا وسهلا. مرحبا بك سي حما. فيروز قالت عبالي حبيبي، اسكو سي حما عباله بالشيء اللي قاعد يصير اكيد في الذهيبه، وشنو هي موقفه من المواجهات بين الامن والمحتجين؟ طبيعي جدا تابعناه منذ اللحظه الاولى. الاحداث هذه سبقتها احداث اخرى في المنطقه هذه وفي مناطق اخرى من البلاد، والاسباب نتاعها هي راي اسباب اقتصاديه اجتماعيه. وتبعتوا حما تبعتوا كجبهه شعبيه يعني في دمو قاعد تتكلم فينا بالحال الجبهه الشعبيه حما الهمامي رسمي. نعم. فالاحداث هذه هي احداث اجتماعي. الاسباب نتاعها راهو غياب التنميه. الناس عملوا ثوره، طالبوا برشا، ما ثمش افاق مفتوحه لهم، ما ثماش مطالب تحقق لهم. طبيعي جدا وانها الناس تقوم وتحتج، وخاصه بعد ما تعملتك الاتاوه هذيك اللي تعرف يمكن منها 30 دينار اللي قابلتها السلطات الليبيه ب 60. اي بالضبط. وانا نعرف الناس غاديك، انا النهارين برك يكلموا فيا في الذهيبه. الناس راهو ما حاجتهمش غاديك لا بالترافيك لا بحد شيء. الناس اعطيني مورد رزق نحقق به الكرامه نتاعي، وما عادش وما يهمهمش لا في الكونترول ولا في الترافيك ولا حتى ربما في المشي اللي حاجه التنميه. وبالتالي المواجهه نتاع مشاكل كيما هكا ما لازمهاش تتم معناها بالرش، ما لازمهاش تتم فهمتني بالكرتوش، ما لازمهاش تتم بالقمع، لانه القمع عمره ما كان اجابه على المطالب فهمتني الاجتماعيه. المطالب الاجتماعيه تتقابل بالتفاهم، تتقابل بالتفاوض، تتقابل بالحوار. واخطر ما يمكن ان ترتكبه السلطات الحاليه اللي جات بعد الانتخابات منها الاخيره هي انه تمشي فك التاويل السهل. تاويل سهل انا شخصيا عشته وقت بورقيده، عشته وقت بورقيده، عشته في الفتره الاولى الانتقاليه. شنو معناها التاويل السهل؟ جوست سي حما اي لحظه واحده تجاوب. اي سي حما باش تجاوبنا على السؤال، لكن بعد 30 سكوند جوست الاشهار ونرجع ناخذ الريبونس بتاعك. ما اقعد معنا سي حما الهمامي لحظات. بالضحكة نهارك أسعد الأيام، وبالفورمة هالضحكة ما تفارق لفاني. الفورمة هذه تلقاها كل يوم مع ياغرديليس. ياغرديليس يوفر لك كمية من الفيتامينات والبروتينات والكالسيوم اللي تضمن لك تغذية صحية ومتوازنة. ياغرديليس صحة وفرحة. ريكاب. عذرا على المقاطعة سي حما، نرجعوا لك. حكيت على التأويل سي حما الهمامي، تفضل. التأويل السهل شنو هو التأويل السهل؟ هو أنه وقت تصير حركة احتجاجية ديما نمشوا للحل السهل، وراها ناس، وراها أطراف تتحرك، وراها شرذمة، وراها الصائدين في الماء العكر، وراها فهمتي بعبارة أخرى أطراف اللي يحبوا يأجلوا الأوضاع. هذايا نعتبره راهو حل سهل ولزمنا ردوا بالنا منه. الوضع اللي فجر الوضع مرة في المنطقة ذيك نكون واعيين هو غياب التنمية. أنه ثم أو أطراف تنجم تستغلوا في علاقة في تونس وفي علاقة بالأوضاع الموجودة في ليبيا، أنها معناها التحركات كما كانت تنجم تكون، وخاصة إذا كان يصير الرد عليها بشكل غير معقول، وبالتالي منها عن طريق القمع ومعالجات الأمنية. معالجات الأمنية مما يؤدي إلى سقوط فهمت منها أرواح كما حصل منها للشاب اللي وقع اللي مات منها صابر المليان الرصاص واللي استشهد فهمت الرصاص من أجل مطالب فهمت منها اجتماعية. فبطبيعة الحال هذا في حد ذاته نجم يشكل تربة مناسبة لأطراف إرهابية على مستوى فهمت في المنطقة. أما هذا ينجم يشكل تربة، ولكن بالنسبة للسلطة
لابد وانها اول ما تخمم في العلاج منها نتاع المشاكل. الحكومه لازمها تكون حاضره بالتفاوض، وحاضره كذلك بالحلول، حتى ولو كانت حلول تطبق بشكل معناها تدريجي. هذاك علاش احنا متضامنين مع الاهالي تاع الذهيبه، مع الاهالي تاع المنطقه. وانتم تعرفوا ان التحركات هذيك تحظى بدعم قوى سياسيه، تحظى بدعم المجتمع المدني بما فيه الاتحاد منها العام التونسي للشغل غادي. وبالتالي لابد من النظر للتحركات هذه على اساس وان راهي تحركات منها مشروعه، والتفكير في ولكن لمحاولات استغلالها يمر عبر معالجة المشاكل، معالجة عقلانية ومعالجة جدية. ولكن حمل هميمي سامحني لو تسمح، هناك أطراف في السلطة، أشخاص وشخصيات من وراء الستار بدأوا يتحدثوا اليوم على أساس وكأنكم معناتها تستغلوا الفرصة تتربصوا بالحكومة هذه، تتربصوا بأول أكسيون باش تنقزوا عليها، باش تقولوا هاو السلطة باهة وعليها وهيك علاش ما دخلناش للحكومة. شنو ترجع أنت على الناس هذوم؟ هذا يرى هو القديم الجديد من قديم الزمان، ومن اللي تعمل في الجبهه الشعبيه، وين تذكروا في السليانه وفي غير السليانه في مسجد مزيان، وين ثم تحرك اجتماعي شعبي والجبهه الشعبيه الساند وتخطي الموقف الا ما يدين هم يحبوا يستغلوا، شو يحبوا ينصتوا على المظالم. تقول انت ينطبق عليهم مثل القائل خان ذريحه قال تسحروني. بطبيعه الحال تعرف راهو ولا الحكومات ولا السلطات اللي ما عندهاش رغبه او ما عندهاش القدره باش تعالج المشاكل، ديما تحب تقول راهو الوضع على باس، ورا والله الناس شايفين وفرحانين، اما ثم شكون يحب معناه يدردر الاوضاع. هذه تاويلات فهمت منها سهله. وتذكري انت وين هزت لو كان معناها بورقيبه قبل ولا بن علي ولا الترويكا اتعظوا بالاحداث، راهو ما صار لهمش اللي صار لهم. هذاك علاش بالجبهه الشعبيه تاكد مجددا ان راهي البلاد عايشه في اوضاع منها صعيبه، عندنا مناطق كالمهمشه عايشه في اوضاع منها صعيبه، وثم القضايا نتاع الشغل نتاع التهميش نتاع غلاء الاسعار. وهي في الحقيقه اذا كان في بعض المناطق فيها مطروحه باكثر حده، ما يعنيش وانها نتاع المناطق هذيك بركه، وانما راهي في كل المناطق، وراهي بصراحه كل الفئات الاجتماعيه بما فيها الفئات المتوسطه اللي في العاده ومالفه تلقى كيفاش تعيش، هو راهي كلها قاعده تتشكى من الاوضاع الاقتصاديه والاجتماعيه الصعبه. هذاك علاش يلزم التعجيل بالحلول ولا شيء غير الحلول. محمد همامي انت تتحدث على الحلول، سامحني تنجمش تعطينا 5 نقاط للحل في مجال التنميه شمالا جنوبا وسطا غربا شرقا لتونس؟ معناتها اعطينا 5 نقاط استعجاليه على الاقل. شوف 5 نقاط استعجاليه. الحاجه الاولى ثم مشاريع كبرى قاعده معطله. المشاريع هذيك الجبهه الشعبيه قدمت منهم حوالي 19 مشروع. الدراسات بما فيها في الجنوب الدراسات موجوده، وفي بعض الاحيان الاعتمادات موجوده، لكن الاراده السياسيه للتطبيق ما هيش موجوده. علاش زعما؟ علاش على خاطر ماناش متلفتين. انا نحكي تو على الفتره السابقه ما همش متلفتين للمشاغل منها نتاع الناس بقدر ما قاعدين يفكروا بتفكير حزبي ضيق تاع الناس تحب تبقى في السلطه. واحنا بيدنا وقت قبلنا سي حبيب السيد طرحنا له راهو القضايا هذه. طرحنا نقطه ثانيه في المناطق الحدوديه. النقطه اللي نطرحها سواء كان في مع ليبيا او مع الجزائر، قلنا المناطق الحدوديه يلزمها نهوة خاصه ويلزمها مشاريع منها خاصه من اجل الرفع من مستوى عيش نتاع الناس، وهذايا يساعدنا على حاجتين: مقاومه التهريب والارهاب اللي هما حاجتين راهم مربوطين منها ببعضهم. الحاجه فهمتي منها الثالثه اللي هي مهمه جدا هو ان نسعاو باش نخففوا من الوطأة نتاع الحياه نتاع المواطنين، وما نسعاوش باش نحلوا المشاكل اللي قاعده تخبط فيها تونس توا بالزياده في الاتوات والزياده في الضرائب والضغط على الحياه فهمتي نتاع الناس. ولهنا طرحنا نقطه اساسيه: راهو اللي يحب يقاوم التهريب راهو يقاوم الاباطره الكبار، مش يتلهابك اللي يدبر في راسه فهمت انها تدبير. هذاك ما يطرحش اليوم، هذاك يطرح. النقطه الرابعه اللي طرحناها او بالاحرى الثالثه اللي هي راهو اذا نحبوا نحلوا المشاكل الجبايه العادله. الى حد الان موضوع الجبايه هذه راهو
ما وقعش التناول معناها نتاعو معناها بجديه. اصلاح المنظومه الجبائيه، الثوره الامريكانيه اول ما خموا في اصلاح المنظومه الجبائيه، الثوره الفرنسويه اول ما خموا في المنظومه في اصلاح المنظومه الجبائيه. احنا اليوم 50% او 48% من الناتج الوطني معناها نتاع تونس خارج المراقبه، وهو اقتصاد معناها موازي. الوقتاش نحن مش نبقوا ساكتين على الوضعيه هذه، ودائما وابدا نعثروا في الناس زيدتها الشهاره واللي عندها مؤسسات اللي الامور نتاعها واضحه فهمت تمام وضوح. النقطه الخامسه، المناطق الحدوديه هذيك راهي فيها مناطق فلاحيه، يلزم العنايه بالمناطق الفلاحيه هذيك. اللي فيها كذلك معناها المناطق اللي فيها نفط، فيها بترول ولا غيرها، راهو مساله الطاقه هذه لازمنا تتحط على الطاوله وما تبقاش حاجه غامضه. لازمنا نناقشوا كيفاش في المناطق هذيك، نقصد هنا بالخصوص المنطقه نتاع الطاوين فهمتونها كلها اللي هي لهنا، كيفاش الاستثمار في المناطق هذيك يرجع بالفائده على المواطنين. كما حكينا قبل على المناجم نتاع الاقتصاد، وقلنا اللي التعطل الموجود في المناطق نتاع المناجم نتاع قفصه ماهوش ناتج على اسباب تقنيه، ناتج سياسيه. الحكومات المتعاقبه ما عرفتش. سي محمد باش نجموا نقدموا في الحوار، حكيت على اهم 5 نقاط استعجاليه، حكيت على المناطق الحدوديه. هذه جرنا الحديث على البرنامج الحكومه بصفه عامه، حكومه حبيب السيد. ولو سؤال متاخر شويه بعد برشا ايامات، رايك في تركيبه الحكومه هذه ورايك في البرنامج اللي طرحه حبيب السيد امام مجلس نواب الشعب؟ هل اقنعكم هذا البرنامج رغم الاعتراضات اللي اعطتها الجبهه الشعبيه على البرنامج؟ وهل اقنعتكم الاسماء الموجوده في حكومه الحبيب السيد؟ شوف والله انا كان نهار سالني زميل من زملائكم، قلت له تحبني نقول لك اكثر من اللي قالوه بعض الناس من اللي داتون على الحكومه هذه. استعملوا كلمه حكومه هجينه مخلطه. النداء ينجح في الانتخابات، لكن جيت تشوف من بعد ما هوش يفهمك. انا قاعد يحكم حقيقه منها من خلال من حزبه، التشريك نتاع النهضه، التشريك نتاع قوى فهمت منها اخرى، ما هوش حول برنامج، وانما تمت محاصصه حزبيه. وان كان انا راهو هذا من كل القوى السياسيه اكدت عليه في السابق الملمومين بعضهم، راهو ما هوش تحالف غير طبيعي، راهو في الحقيقه تحالف طبيعي. اذا كان تشوف شنو اللي يجمعهم، راه يجمعهم نفس الرؤيه الاقتصاديه اللي هي الليبراليه المتوحشه. هو تحالف طبيعي، لكن قبل انتخابات قالوا مستبعد بتاتا. هذا التحالف كان غير منتظر. ما هذه المشكله واللي انا بصراحه اسفلها، اللي كونه هذه تزعزع ثقه التوانسه في القوى السياسيه، انه قبل الانتخابات تم كلام وبعد الانتخابات تم كلام، لانه ما هوش معقول بالمره انك تعمل حملتك الانتخابيه على اساس التمايز والتباين مع النهضه، وعلى اساس وانها راهي هي اللي هزت البلاد الى حافه الانهيار، وبعد تقول راني انا مش نتحالف معاها بعد ما توفى الانتخابات. هذا راهو ما يجيش. حمل همامي ماذا بينا نعرفوا ما هي بصمات القوى الخارجيه الاقليميه والدوليه في حكومه الصيد؟ فماشي بصمه، فماشي او بالاحرى هل هناك بصمه خارجيه في حكومه الحبيب السيد؟ هو راهو المساله من زاويه التحليل السياسي، نعم، ماهيش من زاويه البلد الفلاني. الواضح هو انه نحن نعرف ان ثم قوى خارجيه اقليميه وغربيه راهي حاجتها بالتفاهم ما بين النداء والنهضه، لانها اللي يهمها هي في الحقيقه اكثر من اي حاجه اخرى اللي هو الخدمه تاع المصالح نتاعها. حتى مفهومها الاستقرار ماهوش من زاويه استقرار الشعب التونسي واستقرار المصالح تاع الشعب التونسي. وشنو هي المصالح نتاعهم؟ المصالح نتاعهم كيفاش مش تخلص لها من دونهم، كيفاش باش هما توا في اوروبا خاصه عايشين ازمه، كيفاش باش يحلوها على حسابنا. المساله الاخرى كيفاش باش يستعملون الحمايه نتاع الحدود فهمت نتاعهم في علاقه بالمسائل نتاع الهجره والمسائل فهمت منها الامنيه الحرقان. هذه المصالح اللي معناها الاساسيه منها نتاعهم. والحال وانه كان من المطروح ان البرنامج يتقدم هنا، نجي البرنامج اللي قدمه في حدود الصيد، ولهنا لا اذيع سرا، هذا راه قلناه له مباشره ومنا ليه على اساس عموميات، سطحي عمومي، كله معناها نوايا سا خاصه سواء كان بالنسبه لك المتعلقين بالمئات يوم الاولى او لما تبقى معناها ما سماه
بالاصلاحات منها الهيكليه. فماش برامج كونسيبسيون على الطريقه التونسيه؟ ما ثماش طريقه. انا وقلنا له شوف اليونان كيفاش. احنا ضربنا قرابه 4 اشهر الحكومه ما تمش. وفي اليونان الانتخابات 12 ساعه نهار الاحد، نهار الاثنين الهيئه المستقله نتاع الانتخابات نتاعها قالت راهي صحيحه. نهار الثلاثه الراجل قدم الحكومه نتاعو. صحيح. وويني من الوزير فرصه اللي يتكلم. هي كل مده قالوا لنا التجربه. انا واحد من الناس واجهوني في الانتخابات بالحجه نتاع معناها نتاع التجربه. هو عمره 40 سنه في اليونان وما عندوش تجربه قبل في الحكم، وعمل الحكومه في ظرف 48 ساعه بعد نهايه الانتخابات، ومباشره الوزراء نتاعهم بداوا يطبقوا في برنامجهم الانتخابي. واول نقطه فيه المشكله نتاع المديونيه. والبارح انا سمعت رئيس الحكومه الجديد في اليونان الكلمه المهمه اللي قالها من غضبكم انتم ومن غضب الشعبي. من غضب الشعبي صحيح. وهذا قلناه. حمل هميمي إذا كان تسمح هنا كيفاش ترى الوجود متاع مكين السيناتور مكين مع لجنة معناتها اللي قابلوا الحكومة والرئاسة، وكذلك اليوم سفير الولايات المتحدة الأمريكية. شنية الزربة؟ ايش فما هذا الكل؟ اسمعني، تذكري بعد الثورة مباشرة في اسمان جا لهنا. نعم. وقت سي محمد نورشي عمل في حكومته. اليوم معناها زاد جاوا في ظرف معناها حساس، ومن الاكيد وخاصه ما كاينش كم يعرفوش ما كاين جاء 3 مرات لتونس بالضبط، وهو احد ابرز وجوه اليمين الامريكي المتصاعد. صحيح. وبس علاش راهو بالنسبه للجبهه الشعبيه موقفها انه لا اهلا ولا سهلا به. ومناظرين الجبهه الشعبيه مشاو حتى في المطار باش يقولوا للطرف هذا يكفي من التدخل في الشأن فهمتي من نتاعكم يزي. واللي يقلق هو ان التوانسه ما يعرفوش اللي صار بالضبط، الحديث اللي صار فهمتي منها بالضبط حول الاوضاع فهمتي من نتاعكم. شنو الحديث يا حمل هميمي؟ عندك فكره على الحديث؟ شنو الحديث اللي صار؟ حاول تكشف لنا للمواطن التونسي. لا اسمعني، ما هو راهو عاده ما عنديش انا اطلاع مباشر، اما عاده الزيارات هذه راهي تجي للاطمئنان على ان راهي الامور مش تبقى كما تبان، على ان راهي المصالح نتاعك الدوله او الدول المعنيه راهي مش يقع منها فهمتي الحفاظ منها عليها. هذايا نوعيه الزيارات هذه. ولكن السيد راشد الغنوشي في اللقاء الاخير الى اللي اعطاه النسمه قال بالحرف الواحد ان صندوق النقد الدولي والبنك العالمي بعث بوفد الى حزب نداء تونس وحزب النهضه للاطمئنان، ونصحانا بان نعمل سويه، وقالوا لهم احنا مصالحنا كيفاش معناتها باش نتعاملوا معاها يلزم انتم الزوج مع بعض. نسمعوا اجابه سي حما الهميمي، لكن سامحنا مره اخرى سي حما دقيقه واحده نرجعوا لك بعد. حما ريكاب مرة أخرى سي حما الهمامي. خليك تستنى معنا شوي. أنت يعني مستانس بالانتظار، سي با نوفو يعني. لا عندك صبر. عندك صبر. هل انتظرت، نحكي على الانتظار، هل انتظرت إجابة راشد الغنوشي حول سؤال الزميلة مريم بالقاضي حول يعني النصيحة اللي جت من خارجها حول القرض؟ قال لازم تفضل نرجع به الكلام اللي قلته من قبل. راهم ما ثماش قطوس يصادر ربي، راهم يقولوا لك نتلموا واعملوا تحالف. راهو الاساس نتاعها في نهايه الامر المصالح نتاعهم، وبالتالي الحديث على حكومه وحده وطنيه وحكايه فارغه بالنسبه راهو صندوق النقد الدولي والبنك العالمي. حاجتهم بتحالف قوي اللي من خلاله ينجموا يعدوا المشاريع نتاعهم. والمشاريع نتاعهم نحن طلعنا عليها راهي التوصيات نتاع البنك الدولي والخبراء نتاع الجبهه الشعبيه قابلوا المده وفد بعد الانتخابات، وفد للبنك العالمي كلها خوطة نقص من اليد فهمت منها العامله، رسم اللي فهمت منها رسملت منها البنوك، اضرب صندوق التعويض. بعباره اخرى التوصيات كلها تمشي في اتجاه واحد، تقنيه كيفاش تضغط على التونسي والتونسيه، على الشعب التونسي، الناس اللي ما عندهمش الامكانات، من اجل انك تعصرهم باش اولا باش هما ينجموا يدخلوا بضايعهم، يدخلوا رسامينهم، وباش تونس تخلص لهم تبقى طول حياتها وهي تخلص لهم معناها في الديون. وبالتالي سي راشد الغنوشي رئيس حركه النهضه وقت اللي قال الكلام هذا هذاك ايش تحب صندوق النقد الدولي يا نهض ونداء فاهم،
خصوصا وانه من ناحيه الموقف نتاعها مثلا من قضيه المديونيه هو نفس فهمت الموقف، ومنوال التنميه ايضا نفس المنوال. لا نفس المنوال نتاع التنميه. انتم شفتوا في اليونان، انتم شفتوا نعم. الرد نتاع الحكومه الشابه قريبه من الشعب مثلا في الحكايه نتاع المديونيه، وقت الجبهه الشعبيه طرحت مساله المديونيه يحبوا التوانسه يخلصوا يحبوا نقبوا غير في المديونيه وقلابا نوليوا هيبه الدوله. يا اخي هو هاوكا عملها بالمفاوضات وخضعوا الناس الكل من ميركل. قلنا نعملوها بالمفاوضات صحيح. قال لهم المانيا النازيه عام 53 سمحتوها في 60% من الديون نتاعها. صحيح. وقال لهم اليونان اللي خربها البنك الاوروبي المركز الاوروبي وخربها النقد الدولي والبنك العالمي ترويكا ما تنجموش تتنازلوا لهم على 60% من المديونيه. واحنا في تونس اصرحنا، نحن قلنا نحبوا ندقوا في المديونيه لان الفلوس القاعده تتعطى لتسديد الديون هذيك لفواعد الديون، لان الاصل في الديون احنا خلصناها. الفوائد هذيك قادره باش تحل لنا برشا مشاكل. اما نحن لا، الحكومات المتعاقبه امشي لصندوق التعويض، امشي للزياده في الاسعار، امشي خلي الاجور ما عادش عندها مفعول في علاقه بالقفه فهمت نتاع المواطن، وبالتالي امشي خمم كيفاش مش تزيد في السن منها نتاع التقاعد، كيفاش مش تزيد في المساهمه نتاع الاجراء في صندوق منها نتاع التقاعد. بينما الحلول موجوده، لكن الحلول مرتبطه في حقيقه الامر باراده سياسيه مع الشعب، وما تحب تزداد هريه ولا تخمم في مصالح ضيقه تونسيه ومعنى اجنبيه. المشكل كل المشكل هو راهو موجود لهنا. احنا بيدنا الشيء هذا قلناه سي الحبيب السيد وقت ناقشنا معناها معاه على اليوم الاول، وقلناه معناها من قبل. هي المساله واضحه، مش نخموا في بلادنا، مش نخموا في شعبنا اللي قاعد فهمت منها تعبان، والاوضاع اللي في الذهيبه دليل على فهمت منها التعب معناها. اليوم زاد في باجه وفما امكانيه زاد القروان وبرشا جهات قاعده تتحرك على التنميه تو. بطبيعه الحال اوضاع. وانا اتذكر استاذه أيوة. انا في مقابله من المقابلات الصحفيه بعد ما عملت تونس كلها مره اولى في الانتخابات التشريعيه ومره ثانيه عملتها في الانتخابات الرئاسيه، قلت يا توانسه يا تونسيات راهي الاوضاع على وشك الانفجار. اذا كان قلت اي حكومه ما تسارعش بتناول الانتخابات، قلتها راهي نشتيها حكومه في جرة حكومه، وما ينفعش ان تبقى تتهم في الجبهه الشعبيه ولا تتهم في الاتحاد العام للشغل ولا في اي طرف انه وراء الاحداث. راهو توانسه تعبوا برشا واكثر من هيك انا عبرت عليها، قلت راهي الاوضاع في تم قاعده في حاجه في تونس غضب بصدد التحول الى حقد مرات. احقد على الجهه الفلانيه من الروح الجهويه والروح نتاع العروشيه وغيرها، وهذا اذا كان ما لقاش تاثير عقلاني ليه حول برنامج وحول حلول عاجله باش تحل مشاكل منها نتاع توانسه، علاش ما يسرعوش مباشره؟ مثال نحكي لك زياده في الاجور الدنيا، علاش ما يسرعوش مباشره مثلا باعلان التجميد نتاع الاسعار نتاع معناها المواد الاساسيه، علاش ما يسرعوش باعلان اجراءات فعليه وعمليه اللي الناس تحس بها معناتها اللي الناس تحس بها. النهارين في ذكرى الشهيد شكري بالعيد واخونا شكري بالعيد، جات ممثله من المكتب السياسي نتاع سيريزا، صحيح مباشره وقت سيريزا من 48 ساعه الاولى مباشره بعثوا وزير الماليه امشي المقاليد صحيح ومشى هو زاد بالضبط وبداوا في الفعل في العمل. تعرف شو حكيت لنا؟ قالت القاعده ما عادش الناخبين والناخبات نتاع سيريزا فقط مع سيريزا، قالت حتى الناس اللي النساء والرجال اللي صوتوا لاحزاب اخرى بما فيها في اليمين ولاوا مع حكومه سيريزا، قالوا ما دام حكومه جديه وتحب تنقذ لنا بلادنا احنا من نجم كانوا نكونوا فهمتنا معها. هذاك علاش انا قلت وانا المده طوال ياسر الوقت قاعد يتعدى، وفي السياسه راهو يا اما تاخذ اجراءات في الوقت المناسب يا اما يفوتك الفوت مجرى الاحداث يمشي في صينيه.
اللي من الصعب التحكم فيها لاحقا. حمل همامي، فما حاجه صارت في تونس اللي عملتها حكومه جمعه، وقعدوا الناس الكل هكا بين مؤيد وبين صامت وواحد، ونحكي على القرض هذاك معناتها اللي بريسك 6% فائض، اللي هو تقريبا الدوبل نتاع نسبه النمو الناتج الوطني. كيفاش تنظروا له انتم هذا، وباش تنصحوا حكومه؟ وشيء اخر سي حما، هل فعلا تونس محتاجه القرض هذا في الوقت الحالي بالذات؟ ما عندناش خيارات اخرى. هو الجبهه الشعبيه اعترفت القرض هذاك جريمه في حق تونس. نعم جريمه. جريمه فعلا. القرض هذاك نعتبرناه جريمه اقتصاديه في حق الشعب التونسي. ما كانش ثم ليه موجب، واكثر من هكا ذكى بنسبه الفائده هذيك نتاع 6% في الوقت اللي ثم امكانات للحصول حتى اذا على فرض الوضع فرض بفوائد معناها اقل فهمت من هذا بكثير. هذاك علاش مساله كيما القرض هذاك أيوة. اعتقادي، وثم ملفات اخرى اقتصاديه حتى من وقت المهدي جمعه كي ملف الطاقه وبرشا حاجات. في اعتقادي راهي لازمها نقاش واضح وجلي في البرلمان باش كل واحد يتحمل منها المسؤوليه منها نتاعو. لان البلاد هذه ديما مش ننقذوها، ديما مش نبركوها، واحنا في الجبهه الشعبيه باش نتحملوا المسؤوليه نتاعنا باش بلادنا يقع انقاذها منها وما نبركوهاش. حتى نكونوا ايجابيين حمل همامي، وتكونوا انتم ايجابيين. اعطيني 3 نصائح لحكومه السيد السيد، معناها 3 نصائح اللي تراهم انت قادر انه يعملهم. 3 نصائح. الاسراع باتخاذ اجراءات. كما حكيت، اول اجراء في مستوى فهمت منها الاسعار، هذا حاجه مهمه جدا، تجميد اسعار المواد الاساسيه واتخاذ اجراءات ضد الاحتكار والتخفيض في اسعار العديد من المواد. النقطه الثانيه اللي هي الاسراع بمعالجه الاوضاع نتاع الدخل معناها والاجور معناها الرفع معناها فيها. والنقطه فهمت منها الثالثه اللي كذلك نطرحها الاسراع في معالجه الاوضاع في المناطق منها الحدوديه. هذا من ناحيه الناحيه الاقتصاديه الاجتماعيه، رغم اللي بطبيعه الحال ثم اجراءات اخرى اللي مش تتطلب نظره لمتعلقه بمنوال التنميه. حمل همامي، الجبهه الشعبيه اليوم هي كتله بلوزوم عدديا معناها محترمه في مجلس نواب الشعب في المعارضه، ولكن على الميدان ايضا عندها وجودها وحضورها. نحب نعرفوا شنو احوالها الجبهه الشعبيه، سمعنا اللي راسها يوجع شوي. انا الحاجه اللي نحب نطمنكم عليها، أيوة. على عكس راهو شو تم شويه نهاريا مشوشره وكل شيء، الجبهه الشعبيه راهي متماسكه داخليا ولاباس عليها داخليا، وغدوه عندنا مجلس امناء وباش نباشروا كيفاش باش نواصلوا نقويوا الجبهه الشعبيه وندعموها، وخاصه كيفاش باش نخلقوا لها قاعده تنظيميه صلبه في مختلف وطنيا وفي مختلف منها. الشيء اللي تقول فيه يحيني السؤال سي حما، عفوا على المقاطعه. كثر الكلام اللي صار بين بسمة الخلفاوي وحمل همامي، خلي يجي التفسير ما عندك، ما الذي حصل بالضبط بين أرملة شهيد شكري بالعيد بسمة الخلفاوي وكذلك حمل همامي؟ شنو اللي صار سي حما؟ واللي هل ترى في الحقيقة معناها ما بين حما والجبهة الشعبية وما وراء الستار من جهات أخرى؟ هل هي أزمة أم سوء تفاهم؟ أنا بالنسبة لي راه ما صار حتى شيء. نحيت بالنسبة لي أنا ما صار حتى شيء. وبالنسبة للعائلة زوجة الشهيد وصغار وعم صالح ومجيد والعائلة الكل، راهو بالنسبة نحن يبقوا دائما مكرمين مبجلين. وأكثر من هكا نقول لك، حد منهم يتغشش ولا حتى ينقد ولا حتى يقول كلام ما عنده حتى علاقة بالواقع أو غيرها في إطار غش ولك، احنا رانا قابلينه لأن صدورنا رحبة لعائلة الشهيد. هذا الموضوع الثاني هو في الحقيقة نحن ما يهمناش برشا الكلام عنها اللي يتقال ردود فعل عائلية ولا حاجة كما كاكا. اللي يهمنا أكثر من هكا اللي هي الجبهة الشعبية اليوم يلزمها تتحمل مسؤوليتها كمعارضة معناها في تونس، تواصل الدافع على الأهداف والمبادئ اللي استشهدوا من أجلها شهداء منها تونس، واللي الشعب التونسي من أجلها من عمل ثورة، تثبيت المكاسب الديمقراطية، تثبيت الحريات، مقاومة منها الإرهاب دون مساس بحرية الناس وحقوق الإنسان، مراجعة
منوال معناها التنميه وتحقيق الشغل معناها للتوانسه والصحه والتربيه فهمتي والتعليم وظروف المنهج البيئيه. هذا اللي يهم الجبهه الشعبيه راهو اولا وقبل شيء. ثم اطراف ماهوش عاجبها راهو في الداخل وفي الخارج ان الجبهه الشعبيه اليوم تتصدر هي المعارضه ولا اخفي عليك. علاش قلت داخليه وخارجيه؟ خايفين من الجبهه الشعبيه تكون سيريزا لبنان. هذا اللي سمعناه كنت خايفين من بوديموس في اسبانيا لتكون سيريزا اليونان. وبالتالي كيفاش مش يواجهوا على بكري يبدو يشوهوا يبدو يحبوا ما تعرف القلاع لا تاخذ الا من داخلها ولا تخلق مشاكل ولا التاكيد مع ثم حتى مشكله بين حزب العمال وبين حزب الوطن. نعم ذلك اخر موقف وقت راكم سمعتوا القاده نتاع الجبهه الشعبيه طبعا. من زياد الاخضر المجرحوي الجني الهمامي احمد الصديق العمار عمروسيه وقت يتكلموا على حكومه السيد الحبيب السيد كل هم على نفس النغمه. شنو هو اللي صار بالوقت التو باش نجم تكون ثم اختلافات في الجبهه الشعبيه. وبربي فرصه معناها خليني للمره الاخيره على مساله هذه بعض عناصر فهمت قاعدين يروجوا لكن العباره اللي استعملتها انا استاذين شكري نم يا حبيبي يا رفيقي بالله عاودها هنا على خاطر اعطيتها في انترفيو وقلت هنا وفسرتها واحنا معنيين المعنيين متعين الجبناء هذه الجمله المعنيين بالرد هذا والتوضيح ما هوش الوطد بقدر ما هو ناس من برا من احزاب اخرى ولا من تلوينات. انا نحكي لك لا انا بصراحه مش نحب نوضحها لكن مانيش مش نبقى ديما كان ندرس في التاريخ. اذا كان انا مش مسؤول على الجهل نتاع ناس ما يعرفوش التاريخ. العباره هذيك مشهوره جدا راهي مشهوره جدا في التاريخ العربي الاسلامي لانها خرجت من فم قائد اسلامي عربي اسلامي كبير اللي هو خالد بن الوليد. نم فلا نامت اعين الجبناء. المقصود بها هذيك قالها خالد بن الوليد سيف الاسلام وهو على فراش الموت. يقول قال راهو بدني مخرب بالسهام والجبال وعمري ما خفت. ومغزى كلامه ان الشجعان الحقيقيين وشكري بالعيد كان شجاع حقيقي والبراهمي كان شجاع حقيقي. قال راهو الشجعان الحقيقيون لا يخافون الموت اما الجبناء فما نجموا يعملوا حتى شيء في حياتهم لانهم يخافون الموت. هذاك علاش قال فلا نام اعين الجبناء. وانا حبيت نختم بها وقت التأبين لاخي ورفيقي شكري بالعيد لان شكري بالعيد كان اكل منغبل اللي لا يكل ولا يفل. وقتها ايش كانوا تعرفوا الكلمه نتاعو ايش قالها؟ قال الرب رب واحد والعمر عمر واحد. عمر واحد صحيح. تذكروها الكلمه اللي كان تذكروها اي ديما يقولها. اي وبالتالي هذاك علاش انا التأبين بديته بك العباره هذيك يا من يعز علينا ان نفارقه. بديتها بالكلمه نتاع ابو الطيب المتنبي الصدر نتاع من القصيده ابو الطيب المتنبي واختمته بالعباره ذيك الشهيره تاع خالد بن الوليد واللي بطبيعه الحال هي الواحد يقرا النص كامل يفهم المعنى نتاعها. نم يا رفيقي مطمئنا على حزبك ونم مطمئنا على جبهتك ونم مطمئنا معناها على شعبك. نم قرير العين. هذا ما الناس ما يعرفوش الادب ما يعرفوش التاريخ وثم حتى فيهم شكون راهو يعرف الهدف نتاعو هو انه راهو باش يشوه. الهدف نتاعو باش ما يشوه ويبعد. وبالتالي احنا سواء كان على مستوى جبهه ماناش مش نبقوا راهو نتبعوا في ناس اللي مضى بهم الجبهه ما تركزش على المشاكل الحقيقيه للبلاد وتبقى لا هي بتفاتف منا الى هرب بحاجه منا وحاجه منا مجلس واحنا ماناش مش نضيع وقت. مجلس الامناء غدوه في اجتماع شنو اللوغ دو جور نتاعو وهل ان الجبهه معناتها تحس اللي اوتادها معناها فما نوع من الخلخله من قاعده تتعرض لها ولا سهام ولا حاجه؟ الخلخله في اوتادها ما ثمش اما السهام قاعده تكثر. ثم حتى بعض اطراف ما نحبش نسميهم طلبينه كان يتحملوا كانوا قبل ينقلوا في الناطق الرسمي السابق في الرئاسه كيفاش يكتب في الفيسبوك وغيرها ماذا بينا وكان ياخذوا درس ويتلهاوا بشان الحكم ويتلهاوا بشان معناها البلاد وما يحاولوش هكا يرميوا الكلام ومواصلين ما همش عارفين شو معناها مسؤوليه الدوله ويواصلوا يكتبوا في الفيسبوك ويحاولوا باش يحمشوا وحويجات كما كاكا هذيك نحن نعرفوهم من الصدامه نعرفوهم بالكدا وراو لن يكون لذلك اي تاثير في معناها الجبهه معناها الشعبيه. غدوه اجتماعكم عادي معناتها وعنده جدول اعمال. الاجتماع غدوه مش نناقشوا فيه الخطه
مش نحضروا بها ندوه وطنيه للجبهه الشعبيه اللي باش تتناول كيفاش مش نطوروا الخط السياسي نتاع الجبهه الشعبيه في ضوء ما بعد الانتخابات وبعد الانتخابات، وخاصه كيفاش باش ننظموا الجبهه الشعبيه وتكون عندها هيكله اللي قادر باش تستوعب الزخم اللي حصل للجبهه الشعبيه في الانتخابات هذه، وتجيب اكثر اطراف، تجيب اكثر ناس، وخاصه النساء والشباب والمعطلين عن العمل والمثقفين والمبدعين، ولان الجبهه الشعبيه اليوم محتاجه الى اعاده التنظيم نتاع الصفوف نتاعها. هذا هو نحن اللي يهمنا، وهذا هو مش عليه وما هوش على بعض معناها اللي قاعد توجه، ونعتبروه في السياسه هذيك حاجه عاديه جدا. وبالعكس نحن شاعرين انه السهام اللي تكسر تجاه الجبهه هذا معنى ان الجبهه ماشيه في الطريق الصحيح، وهي قاعده تقلد في الاطراف اللي ينفذوا برامج غير البرامج اللي تصلح لتونس والشعب تونس. هل من البرنامج بتاعكم ستقاومون الحكومه في الشارع؟ هل هذا موقف؟ ما تنجمش تجي وتقول من الاول رانا نقاوم الحكومه في الشارع. عندما يقتضي النزول الشارع سننزل، هذا النقاش فيه. مناضلي الجبهه في المنطقه معناها تاع الجنوب حتى راهو مع الناس بطبيعه الحال للاحتجاج وفهمتي وللمسانده. الجبهه الشعبيه عندها واجهه نتاع نظام في البرلمان، نحن موجودين في المنظمات الاجتماعيه، وقت اللي يقتضي النزول للشارع هذا حق راهو مضمون دستوريا، فبطبيعه الحال لا نحتاج ان نعرف هناك شكر يهبط من الشارع بطبيعه الحال. وعندما الحكومه تاخذ اجراءات نعتبروها غلطه ونعتبروها ضر لا شعبيه طبيعي جدا وان الجبهه الشعبيه باش تمارس حقها بشكل سلمي وبشكل معناها منظم، وهذيك هي الديمقراطيه، وهذاك هو شنو معناها معارضه نظام ديمقراطي. بربي ثم سؤال اخير، هو سؤال ديكاليسي حما حير برشا ناس وقت الحمله الانتخابيه، قالوا سر اللوك تاع حمله همامي. خليها بتعرف ريبونس شنو سر اللوك والاناقه تاع حمله همامي في الحمله الرئاسيه؟ جوست جاوبنا عليها سي حما. هذه يا اخي معناها حما مش انيقه. لا ثم حاجه سبيسيال تبدلت في حمله همامي. لا هي فاطمه بحذاك تعرفني، يعرفوني ديما انيق حتى بتبش وقت يكون تاع السجن متواضعه تاع السجن، ولكن هذيك دبارت البنات وبناته. هي فاطمه تعرف يلبسوا. لا عندي رابعه عندي هل ما زلت تقول ثم بنتي صغيره مرات ترجعني من البيت. انا قابلتك مره سي حمله همامي، قابلتك في قناه خاصه، قلت لي ديما تقول المدام راضيه بوشوشه من غيرك ما تحلالي. هل ما زلت تقول الجمله ذي المدام راضيه ولا؟ هي شنو ديما راضيه قد ما الايامات تزيد قد ما الارتباط والعشره تقوى. ربي يفضلكم لبعضكم. يعطيك الصحة سي حمله همامي، شكرا عطيتنا برشا من وقتك اليوم. بارك الله فيك وحظ سعيد ليك وللجبهة الشعبية. شكرا لك سي حمله همامي. كان هذا حوار حصر على كاب اف مع سي حمله همامي. حاولنا في الاخر هكا نبدلوا شوية الأجوبة. ركب كاب اف ام، الكلمة ليك.